كباري فاضل صحراوي pas de cabaret باش تهضر علينا حنايا صحاب الكباري، حنا vrais ناس vrais les hommes، ولا فحلين عليك نتايا. Bon، انا ما نكملش l'émission. داير مصطفى عبد الحليم حافظ. كملش l'émission، bon خلاص، ايه على بالك ايه. ما تهدرش معايا بزاف، ما تهدرش معايا بزاف، خاطر انت vraiment ما عندك والو في راسك. باش نزيدك حاجه، انا دايرة كيما هكا، انا كاع الناس تعرفني كيما هكا، فهمتني؟ مش خاصك كاع تلعب معايا، parce que انا كباري نوريك كي داير شي يجيبوا من الكباري. S'il vous plaît، خلينا دوك question. هذا متخف مدام. قاري مع الناس هذوما. واش ديبلوم بنادم؟ جيتي راجل نهضر معاك، ما نهضرش خلينا معاك. نكملوا. هكذا. انا vrai راجل عليك ونسقم الرجال وسيتو هي لا تنسى. معك، شوف، مع كل احتراماتي لك. كاع الناس، شوف. أنا ليا شوف، راح نقول لك، راح نقول اللي لك كي دايرين الناس بداو في الكباري ما تحكمش تماما. تسرقوا الموسيقى، انتم تسرقوا لي الكلمات. الموسيقى. تسرقوا الكلمات، إيه. تسرقوا الكلمات. غادي نهضر معاك كلمه، كي تعاود تهضر مع هادي هديه، كي تهضر مع هادي هديه ما تعاودش ترفدها، خاطش نقرضها لك. انا ما نرفدش يدي عليك. انا انسان محترم. شو لازم انا ماشي مربيه ولا ما انا فهمتش انسان نتايا؟ محترم، ما نرفدش يدي انا عليك. déjà اساسا انا ما نعرفكش. ما نرفدش يدي، انا ما انا ما نعرفكش. انا ثاني ما نعرفكش. انا ما نعرف بلاتينا راك تزفف وتقول دليله ودليله، صاي دروك انقلبت القضية. انا نعرف اسمك دليله. تاع وجهك. عباك البلايص انا اللي كنت فيهم في منامك ما تشوفيهم. لا باين، تعرف مع الحطه اللي راك لابستها وتقاشي من هي تهي يعيطوا للواد، باين. معليش، normal. إيه. Normal. تحبي تعايري انت الناس ديري ال buzz بالمعايره، نصورك تهضري هاد الهضرة نحطها عبالك انت تهضر بزاف، عبالك انت تهضر بزاف. انا خدمش معاك. لا هو واحد، ما هو انت راجل نص رجل. انا ما نضربش مرأة. اهدر ارواح. انا ما نضربش مرأة. ارواح. جيبي لي راجل تشوفي هنايا الكيك بوكسينغ هنا. لا باين. صوتي انايا على الطول. باين على عرق لسان اللي راك قالبه همسيسو، تعرف كي ديري نتايا. صبراني في حوش واي واي. انت حبيتي نولو هكذا. ها حوش واي. Niveau ديالك. انت وصلت روحك. انا نهضر معاك عن انت وصلت روحك، انا ما يسمحليش ما اسمي باش نهضر مع واحد كيما نهضر انت. معاك عن ال niveau ديالك. ها ما تهربش، ما تهربش، تا راجل، تا راجل ما تهربش. استاذ سفيان، هذا ماشي ها؟ اسلوب، خلينا نكمل. لا ماشي حقارة. استاذ سفيان. لا ماشي حقارة، انا ماشي حقارة. هاتش نهضر معاك، نربس فيها هكذا. هاتش نهضر معاك ونقول لك لا انا حقارة ولا ماشي حقارة. لا زيرالدا وما زيرالدا، كنت تدخل انت زيرالدا تاع كي يديروك يقطعوك يحرفوك يديروا لك هاك boucher، réputation mauvaise. استاذ سفيان، اسمح لي، هذا ماشي اسلوب، خلينا نكملوا نعاودوا نوليو. اكيد تقولي لي ليا ماشي اسلوب، خلينا هي تنوض نكملوا. تضرب، تقولي لي ليا معليش، ماشي خلينا اسلوب. نكملوا. خلينا قادر روحك الا في المايا وما رباوكش هنا الجزائر تربيك. انا مربي. لا انت ماشي مربي. أنا جو مربي. انت فينيمو انت أنا ماشي مربي. مربي. أنا ماشي مربي. مربي، انتوما أنا تكريتوها l'Algérie، تحوسوا ديروا ال buzz غير مع ال Moyen l'Algérie Orient تاع- والشرقي. أي Bien ليك. sûr fière de l'être algérienne. راح نقول لك انا le signe تاعي en 3 dimensions، 1 2 3، 3 couleurs، vert rouge blanc، fière d'être une Algérienne. نقول لك حاجة، انا ما نخلصش بالدينار، انا باش نقول لك انا الدينار تاعك نخليه لك ليك. الحمد لله. انا خليه لي انا ليا. نضرب اورو ولا دولار. لا باين، تعرف على الكوبا وعلى البريون اللي راه طاير من الفوقه ولا كيقولوا لها. دليله. انا والله نخرج. خلونا انا والله نكملوا. نخرج. Parce que ماشي ما نخرجش معاها، نخرج. S'il vous plaît. والله أستاذ، والله غير نخرج. أستاذ. Parce que انا يحقد. سيسو. هاد المرة ما شكيتش راح تكمل، بصح الأفكار كاينة هنايا. L'équipe تدخلت وقالوا لها لو كان ما تكمليش الحصة حنايا اللي نتحاسبوا. والله يا دليلة غير نهبلوك اليوم. ما تعمداش، ما ممكنش نقول. اي سيدي يهضر معانا كيما هكا، l'Algérie ما l'Algérie، l'Algérie تاع وجهك تسواها انت. L'Algérie، l'Algérie برجالها وبحكامها، تعرف انت l'Algérie. Oui. صح، على دوكا الانسان جا soi-disant demande un appel، خلصنا له. دوك انت خويا استاذ، يا تكمل l'émission تاعك يا تحمل المصاريف في الجزائر، هذه وحده. زوج، انا ال cachet اللي كنت راح تديه خويا، انا نقولها قدامهم كاع هنا les techniciens، اللي نقول ال cachet اللي كنت راح تديه ما تديهش خويا، كمل l'émission تاعك وروح خويا. درتها deux fois، جيت معنا la troisième، ما حبيتش دير هكذا، à chaque fois تجي دير واحد les conditions دراهم. في هاد ال moment دليلة تخلعت بزاف. يا خويا خلصنا الطياره، خلصنا الفلونتير في. وعلى بالي واش راهو يدور في راسها. ما نجوش معاها. خلينا. واحد كيما هذا تخلصوه وانا جيبوني باطل. تبعوا تشوفوا علاش قلت هكذا. خلاص. اروح. انا نخرج، انا ما مهبوله هذه. اختي حبسي كل شيء، خاطش نعشي كتلاتة، عشي هنا كتلاتة لكم direct. Juste la fin. والله لا قلبي لا يردح علي، قسما بالله قسع لك هناك ويخليني حامضك. لا لا. وتبدل مع الايام وانت قعدت تمان حالها بروحك وما يا قلبي منها خطيك. هذا يخدم على العالميين، هذا زعق عليا على ما نعرفش انايا. خير بالدسي. اقسم ايه نتلاقاو في دار شرع والله. شولا نتلاقاو في دار شرع. كدد عليا هبالك تلقى معايا انا دار الشرع، ما يصرع ليك والو، تزيد انت تدخل. علاه شاريه تاني دار شرع شارياتو. C'est bon، خلونا نكملوا. l'Algérie خويا، هذه هي l'Algérie. الحديث كان شيق مع فنانتنا المحبوبة اللي فتحت لنا قلبها دليلة. يسلمك. يعطيك الصحة على الإضاءة. ما فتحت قلبها ما والو. صح خليني نكمل. ما فتحت قلبها ما والو، الطفلة كسرت لي يدي. صح خليني نكمل. غادي نزيد نقرض لك الطفلة كرعيك. كسرت لي يدي. غادي نزيد نقرض لك كرعيك. والله نقرض لك العلي العظيم، والله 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 غير درت لك caméra cachée. واش نقول لكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وانتي عقلي فيها. قلقني بزاف parce que وصلنا واحد le moment ال chanteur بزاف محقور ويحكموا عليه شي صوالح بلا ما يعرفوه، وهذه ماشي حاجة مليحة. وحنا malgré tout حنا تاني عباد كيما هما ونحسوا. والله يسمح لنا من الوالدين، وان شاء الله رمضان ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا. Merci beaucoup. شابه دليله، كل عام caméra cachée، كل عام caméra cachée. على بالي بلي تفيق لي لو كان ندير لها caméra cachée ون poser لها direct la question ولا زعما نجي معاك. انا حبيت نبدل ال concept كاع ونهضر لها، نضربها direct على الفنان الجزائري اللي راهو محقور محقور محقور، ونشككها في الوطنية تاعها. بصح دليله اسمها كبير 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 كبير، وفنانه قديره بزاف، وماشي حنا اللي نشككوا كاع فيها. يسلمك. ويعطيك الصحة وسمحي لنا بزاف، ودموعك بزاف غاليين. معليش. يعطيك الصحة. عشت.